بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. انا كمشجع ودادي كنتمنى الفريق الوداد التوفيق ان شاء الله، والنتيجة تكون ايجابيه، الرباح ان شاء الله، مربوحه بجاه الله. وجميع الفرق المغربية نتمنوا لها الرباح، كما احنا كنغيروا على ال tenue ديال البلاد ديالنا. المحبين ديال فريق الوداد المغربي والكره المغربية بصفة عامه. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، كرجاوي كنساند فريق الوداد البيضاوي المغربي. بالنسبة لهذه المباراة ما كتسماش ودادية أو رجاوية، ولا كتسمى عرس كروي مغربي 100%. والإحساس ديالنا كمغاربة الفوز إن شاء الله بإذن الله 100%. وواحد الرسالة ديالي كنوجهها لجميع الجماهير المغربية، يا كودادية أو رجاوية، ما يكونش هذاك التخاصم أو يعني رجاوي ما شجعش ودادي او لا. هذا كعرس مغربي بحال لعب المنتخب المغربي ديالنا، وان شاء الله الفوز 100%، وعندنا احساس كبير ان شاء الله. تفضل، توقعات ال finale اليوم؟ بالنسبة للتوقعات ديالي انا كمشجع ودادي ومحب لفريق الوداد البيضاوي، كنشوف ان الكاس الحمد لله جات عندنا لكازا، ما يمكنش غتطلع من كازا، والوداد غتربح ان شاء الله، ان شاء الله 2-0، وغادي غتبقى دائما فريق الوداد الرياضي عقده الفريق الاهلي والمصريين، وما عمرها غتنسى الوداد اللي كيمثل المغرب. نتمنى من جميع المغاربة يشجعونا اليوم ان شاء الله ويكونوا معنا قلبا وقالبا.